السلام عليكم ورحمة الله، معكم محلات جونا، toujours ب l'affaire، toujours بال solde. اليوم جبنا لكم solde غير ب100,000، سومة ولا أروع. كيما راكم تشوفوا معنا les quatre modèles هذم ب100,000 solde. كل موديل فيه les couleurs تاعو، كيما الموديل هذا فيه 10 ألوان. موديل كان يدير 260 290 غير ب100,000. اللبسة تاعو مدام روعة، اللبسة تاعو ما شاء الله. الكتان تاعو جاي في المليفة بالحزامة تاعو منه فيه. قلت لكم موديل اللبسة تاعو روعة، مخدوم بالجيلاتين، فيه trois motifs. كاين اللي فيها القلوبة هكذا، كاين اللي فيها هكذا، وكاين رشمات ما عقبتهمش. اللبسة تاعو تتلبس col normal وتتلبس col bateau، كيما راكي تشوفي مدام، تتلبس col bateau روعة. كما قلت لكم فيه 11 couleur، les couleurs تاعو وكل ما شاء الله. ال tissu تاعو في المليفة اغسلي وقلبي مدام، غير ب100,000. سومة الكتان مسلكش. وكاين الموديل هذا جاي في ال biseau ب les strass. نفس la coupe. وعندنا الموديل هذا ال tissu تاعو جاي في الخفيف ما شاء الله. اللبسه تاعو روعه، les couleurs تاعو top top، جايين بربري les couleurs تاعو. حبيت نزيد نعطي لكم la couleur هذه، وفيه واحد الربع الوان ولا 5. هذا البربري روعه. شوفي مدام tissu تاعو خفيف ما شاء الله. موديل كان يدير 260، السومه تاعو غير 100,000. اهلا وسهلا بكم عندنا في محلات جونا. محلات جونا رانا متواجدين في ال route سيلاك تحت بوبايه à droite، تلقاي ال panneau مكتوب محلات جونا. اهلا وسهلا بكم عندنا. واللي تحب تتصل ولا على الرقم 07 77 71 02 70. وعندنا في ال page في الفيسبوك تكتبي محلات جونا، قناة في اليوتيوب محلات جونا، و abonnez و partagez madame. كيما عندنا الموديل هذا ربي يبارك ما شاء الله، ماشي لنا وفيه 12 couleur. هذا موديل جديد، السومه تاعو 360، les couleurs تاعو ما شاء الله. coupe جديدة هذه، اللبسه تاعو madame top top، عراسي كيما راكي تشوفي. دوك نروح نعطيكم les couleurs تاعو. كيما راكم تشوفوا les couleurs تاعو، كاينه la couleur vert هذه روعه، كاين la couleur bleu ciel، كاين la couleur bleu roi، كاين في ال rose كيما راكي تشوفي مدام، كاين la couleur vert. كيما عندنا الموديل هذا ثاني تاع المليفه مطروز avant arrière. هذا بقات لنا منه كمية خفيفة برك، خلاص لنا ما قعدش، نسينا ما عقبناش والله باللي فات، جبنا منه وخلاص. هذه الرشمه ثانية قريب تخلص، بقات منا واحد 30 حبه ولا 40 حبه، حبينا نزيدوها في ال live. هذا السومه تاعو غير 140. اللبسه تاعو تونسية، تلبس large، مطروز avant arrière كيما راكي تشوفي madame. موديل top هذا. وعندنا عفسه الاولاد صغار دوك نعقبوها لكم. كما قلت لكم عندنا عفسه الاولاد صغار، promotion تاع عراس روعه ربي يبارك. قفطان تاعو كبار وهو تاع ولاد صغار، يلبس من 4 سنين حتى ل 12 سنة، فيه كولرات روعه ربي يبارك، بالحجره مطروز تقول له تاع كبار. la coupe تاعو جاية évasée ما شاء الله. نعطي لهم يشوفوا les couleurs. كيما هذه 2 ans جاية في ال flashy روعه ربي يبارك. زين. هذه في ال blanc، طيش عاد فم برك. هذه في ال grenat. كيما هذه في ال jaune. كيما هذه في ال vert flashy. couleur ات تاعو روعة ربي يبارك. السومة تاعو غير 100,000. خلي الولاد الصغار يعرسوا على رواحهم. السومة غير 100,000 والكمية متوفرة. أهلا وسهلا بك. السومة غير 100,000.